قطاع التربية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي حول الدخول المدرسي والجامعي التي يجمعها وحدة الموضوع. كلمة لأحد السادة المستشارين من الفريق الاتحاد المغربي للشغل. سيد الرئيس، سيدات الرئيسات المحترمات. سيد الوزير، لقد أبانت الجائحة عن رغبة المغاربة وتعطشهم إلى تعليم عمومي مجاني وذي جودة عالية هادفة، وهو ما أكده اتخاذ الأغلبية الساحقة من الأسر لخيار التعليم الحضوري على الرغم من المخاطر الشديدة المحدقة به، مع ارتفاع نسبة الإصابات، وعيا منها بقيمة المدرسة معرفيا واجتماعيا، وتعبيرا منها عن ضعف إمكانياتها وقدراتها المادية واللوجستيكية والتقنية في مواكبة التعليم عن بعد. وإذ لا ننكر أن هذا القطاع الحيوي والاستراتيجي عرف بعض الإصلاحات خاصة على المستوى التشريعي والتنظيمي ومجهودات بذلتها الوزارة لإخراجه من الأزمة التي ورثها لسنوات، لكن جائحة كوفيد-19 أكدت مرة أخرى الحاجة إلى إصلاح شامل وجذري في إطار سياسة مستديمة وهادفة وفق مقاربة تشاركية مع كل المتدخلين في الشأن التعليمي، إصلاح يأخذ ضمن أولوياته معالجة الأوضاع المادية والمعنوية للنساء ورجال التعليم وإعادة الاعتبار للمدرس. السيد الوزير، بالفعل هو دخول استثنائي فرض تدبيرا استثنائيا بأقل الأضرار، إلا أنه لحد الآن لم تنطلق العملية التعليمية في مؤسساتنا التعليمية. كما نشجع إلى جانب المتتبعين للشأن التعليمي العديد من الاختلالات، غياب الشروط الصحية والسلامة في العديد من المؤسسات التعليمية، وعدم الالتزام العديد منها بالبروتوكول الصحي الصارم الذي وعدتم بالالتزام به، نقص في السياسة الارتقائية لتوفير الأمن والصحة في الفضاء التعليمي، صعوبة إجراء تحاليل بالنسبة للأساتذة ومعاناتهم للقيام بها، انفراد الوزارة بفرض نمط تربوي على حساب الزمن المدرسي للمتعلمين وتحميل الأساتذة مسؤولية أجراءاته، غياب تجاوب المسؤول والعملي للوزارة مع مختلف الملفات المطلبية العامة والفئوية، غياب تشاور مع القائمين على التعليم الجامعي، خصاص كبير في الأطر التربوية وإشكالات تدبير الموارد البشرية على مستوى الأكاديميات والمديريات الإقليمية، نقص في وسائل تكنولوجيات التعليم عن بعد وانعدامها في العالم القروي، تفاوت كبير في الجودة بين مختلف المؤسسات التعليمية، عدم إيلاء البحث العلمي العناية اللازمة، عدم قدرة المدارس العمومية على استيعاب جميع طلبات الانتقال من التعليم الخصوصي نحو التعليم العمومي، مما يطرح السيد الوزير السؤال: إلى أي حد يمكن توفير ضمان تكافؤ الفرص بين أبناء وبنات شعبنا؟ سيد الوزير، رغم كل ما تفضلتم به بذكره، فمحنة التعليم التي زادت من حدتها الجائحة باتت تفرض مراجعة الاختيارات الحكومية في وضع وتنفيذ السياسات العمومية في تدبير القضايا والإشكاليات المجتمعية، حيث غياب سياسة تعليمية حقيقية تراهن على الاستثمار في التعليم، وهو ما أكدته الميزانية المخصصة للقطاع في القانون المالية تعديل 2020 باعتبارها الترجمة الحقيقية لأي إصلاح الذي لا يمكن حصره في الترسانة القانونية والتشريعية.